السلام الناس، ما تكونوا لاباس عليكم. اخيرا درت هاد الفيديو ديال برودوي فيني في يوتيوب، حيت طلبتوا عليا بزاف دوبي منين رجعت نحط لي فيديو. طلبتوا لي ندير لكم لي برودوي فيني. صراحه فاش كنلقى شويه د الوقت كنت كنحط لكم، كندير لكم واحد الفقره في انستغرام. دايوغ اللي ما متابعينيش في انستغرام غادي تلقاو الانستغرام ديالي في لابار دانفو، ما تنساوش تتابعوني. قلت لكم فاش كنت كنلقى شي وقيت كنبارطاجي معكم هكا لو روتور على شي 5 ديال لي برودوي هكا ديجا جربتهم، كنخليهم ليكم في لي ستوري، تقدروا ترجعوا لهم فوق ما بغيتو، كوم سا سي بلو فاسيل. مي فيو كو بزاف طلبتوا ليا قلت ندير لكم اون فيديو كوم سا نقدر نهضر لكم على لي برودوي بلوس. هاد النوع ديال لي فيديو يعجبني بزاف نتفرج فيه، دونك الا كانت لا فيديو كتهمكم بقاو معايا. اول برودوي هو هاد لو جيل دوش ديال كوتيج، هذا بالكراميل، غني عن التعريف. تلقاو هذا في كاع لي غون سورفاس، صراحه زوين. مي بالنسبه ليا ما عرفتش، سا ديبون كل والذوق ديالو. انا ما عنديش مع الروايح اللي تيكونوا سكري بزاف، دوكو هذا ما كنجي فين نسالي القرعه صافي حتى كيبدا يطلع لي شويه في راسي، دونك ما غاديش، ما كنعاودش نشريه ديريكتومون. ديجا شريته مي كنبقى مده طويله حتى كنتوحشو، عاد كنعاود نشري باسكو ما كنجي فين نسالي القراصه، ريحتو كتبدا تطلع لي في راسي باسكو صراحه سكري. سي اغريابل، كنعزز عليكم هاد دي زودور زوينه، ريحتو تبقى ريحتو شويه شاده في لابو، ماشي بحال دوك لي جيل دوش اللي قبل ما تخرجوا من الدوش كتمشي ريحتهم. سينو هذا واش غنعاود نشري وي مي با بور لو مومون، حتى نعاود نتوحش ريحتو وغادي نعاود نشري. نبقاو في لي جيل دوش الثالث، هذا ديال دوف، هذا الكلاسيك العادي. فاش ما كنلقى ما نشري كنرجع لهذا ديال دوف باسكو ريحتو واعره. صراحه بالنسبه ليا انواع الروايح اللي كيعجبوني لو بلوس هما هاد النوع بحال ديال دوف، اللي فيهم ريحه بحال فيهم ريحه النقاوه، ماشي ديك ريحه سكري اونتيتونت، كتحسوا بلا بروبرتي فاش كتغسلوا به. هي تري هيدراتون، ما حتاش نهضر لكم عليه بلوس، فريمون زوين. الا لقيتو داك البيستاش باسكو ما كنلقاهش ديما، جربوه بعينيكم مغمضين. احسن واحد فهاد لاكام ديال دوف هو دوف ديال البيستاش، ريحه انكرويابل. خصوصا الا كنعز عليكم بيستاش غادي يعجبكم جدوش بزاف. ساليت هاد لو ديودورون انفيزيبل من عند هادي لا مارك ديال كارفور، في زيرو الكول اونتي تراس 48 اور. كان كوريكت، ماشي ديك لا توني. مثلا الا كنتو دوزتو اون جورني عاديه غير يشد لكم، مثلا باغ اكزومبل الا كنتو جو سي با كديروا شي اكتيفيتي هكا اللي كدوموندي ان ايفور، مثلا طلعوا بزاف في الدروج اولا شي حاجه بحال هكذا، ما كيشدش مزيان. مي كان كوريكت. هذا ماشي بحال داك اللي هضرت لكم عليه في لي فلوب كان ديغولاس، هذا كوريكت، ماشي مون بريفيري مي فهمتي كوريكت. واش نعاود نشريه؟ لا، حيت كاين محسن، دونك فوالا. ساليت اوسي هاد الويل بروديجيوز دو شينيكس. هادي كنت هادي كنستعملها استعمالات عديده، ولكن انا صراحه مون تروك بريفيري سورتو في ليتي. هادي استعملتها في الصيف وباقا تما. هذه الاستعمال المفضل ديالي ليها هي فاش كنيدغاتي بها مابو مورا دوش في الصيف. كتخلي واحد لو فيلم ايدغاتون زوين. اي سي فو بورتي مثلا اون روب ولا ان توب سون مانش، كيبقى داك لو كوتي ديال لابو برونزي وهكا ان بو سانتيون زوين. هذه ما كانش فيها، هذه كان هيزيت عاديه، مي عندي اوسي لا فيرسيون اللي كانوا فيها لي بايات. les deux ils sont bien, ils sont hydratants. sinon كنت كنستعملها ميم بور لي شوفو. كيقول لك يمكن لكم تستعملوها في وجهكم، صراحه انا عمري ما جربت. قولوا لي نتوما واش ديجا مجربينها في بور لابو. صراحه ما زعمتش نديرها في مابو زعما ديال الوجه. مي فوالا هادي سي سيغ غادي نعاود نشريها. دايوغ باقا عندي منها قرعه مي الفيرسيون سانتيونت، مي هادي ضروري غادي نشريها اون فوا كيبدا تطلع الشميشه. كنشري قرعه. دايوغ الصيف اللي فات استعملت جوج، استعملت فول سايز وهادي اون فورما مينياتور، دونك فوالا. ساليت هاد لو فون دو تان اللي ولا محرتك، دريم ساتان ليكيد ديال ميبلين. هذا فون دو تان اللي فيه ان سيروم هيدراتون. بالنسبه لي بيرسون اللي عندهم لابو سيش، هذا غادي يعجبكم بزاف حيت ما كينشفش بزاف على لابو. هو فاش كديروا لا بودر il tient يا اوكان بروبليم، غير هو لا تيكستور ديالو تري ليكيد و تري فلويد، دوكو ما كتزيدش تنشف لكم البشره ديالكم. راكم عارفين لي بروبليم ديال لابو بالنسبه للبنات اللي عندهم لابو سيش. لي بروبليم افيك الفوندوتان سي كو فاش كديروه هو كيكون ناشف، كيبدا يقشر لكم في سيغتان بارتي دو فيزاج اي سي با بو. هذا فريمون
ما غاديش تلقاو مع هذا المشكل، تلقاو في كاع لي غروند سيرفاس. جو فو كونساي بحال هاد لي برودوي خذوهم من لي غروند سيرفاس حسن، بحال مرجان كارفور داكشي، لان سي فاسيل انكم تطيحوا في دي دوب ويقدروا ما يكونوش مزيانين. دونك فوالا. ساليت هاد لونتي سيرم ديال كاتريس سميتو كاموفلاج كريم. انا كان عندي في لاتانت لايت بيج، هذا كندوز ليا مده طويله. كان مزيان صراحه، هو صراحه تري كوفرون. لو بروبليم اللي كان عندي معاه سي كو انا كان كيبين ليا دوك الشريطات اللي تحت العين، اي سي ان تروك كو جيم با، سورتو كو هاد لا بارتي هادي من تحت عيني ما تتبان لكمش لا فيديو، مي عندي فيها دي بتي ريد باسكو سي نورمال حيتاش بديت تنكبر. اي دوكو هذا كان كيدخل فيهم. مانتنون جوبت سورتو بور دي تيكستور ان بو بلوس ليكيد اللي ما كينشفوش ليا هاد لا زون. سينون هذا يمكن لكم تستعملوه اوسي كوم كوريكتور لي بوطون لي امبرفيكسيون. سوف كو انا صراحه سي غار فاش كتكون عندي شعب، زعما فاش كتنوض ليا شي حبوبه، وصراحه فاش كينوضوا ليا ما صنبغيش نضركم، يعني ما من غير اونتي سار ما كانش عنده شي اوتيليتي. دونك هذا ما غاديش نعاود نشريه، ولكن كانت فيه واحد لا فيرسيون ليكيد اللي ديجا جربتها وعجباتني. هذاك وي نصحكم تشريوه، زوين بزاف. ساليت هاد لو سبراي فيكساتور ديال دوبل في 7. هذا بور فو دير فاش كومونديتو كيسحابني غادي يوصلني كبير، مي هو اصلا هذا هو الفول سايز ديالو. دغيا سالا il était bien، كيجي كيميلونجي كاع لي تيكستور اللي درتو في وجهكم مزيان، ما تيبقاش داك ليفي مغبر في الوجه، اي كي يفي تونير لو ماكياج ان بو بلوس. لاحظت الفرق به ولا بلا به. زوين. الثمن ديالو كان شي انا شريتو بشي اورو 90 وقيلا، يعني 2 اورو. ما كانش غالي، ولكن جو تروف دوماج كو ديروا فيه بزيقه. دونك جو بونس كو سا فو با لو كو. واخا رخيص لا جيتي تحسب بالكونتيتي سا فو با لو كو، مي سينون كان مزيان سي فولي تيستي بوركوا با. مي انا صراحه ما غاديش نعاود نشري لان ما دغيا سالا ما فيه والو. ساليت هاد لو جيل لاينر ديالي اللي الناس اللي متبعيني شحال هادي 5 سنين ولا كثر كاع مني بديت ندير المكياج، وانا كنستعمل هاد لو جيل لاينر. هذا هو اللي تعلمت نصايب به لو تريد لاينر. انا صراحه هذا كيجيني بلو فاسيل كو القلم اي نوار. ميم الناس اللي ما كيشدلهمش القلم كحل في لا ميوكوز، يمكن لكم تاخذوه بانسو وتابليكيوه بحال كريون نوار لداخل، كيشد مزيان يا اوكان بروبليم. وكحل النيت كيتخدم فاسيلمون، كيعطيو معاه ان بتي بانسو. فاش كنت يلاه فيت في المكياج ما كانش عندي بزاف ديال البانسو داكشي، كنت كنخدم داك البانسو كان مزيان صراحه يا اوكان بروبليم. مي سينو تقدروا تابليكيو بانسو اللي بغيتو كيتخدم فاسيل دغيا. تلقاو في كاع لي غون سيرفاس فيه 3 ديال الالوان، وقيلا فيه مارون وكحل وبلو. مي انا صراحه عمري ما جربت الالوان الاخرين، كنستعمل هي نوار. يعني واحد لي دو زاي لاينر دابا بغيت نساليهم وغادي نعاود نشريه سي سيغ. ساليت هاد لو شامبوان هذا لو بيوتي اند بلانيت بالغو ماران. سي ان شامبوان فيغان قال لك كاسكاد ديتوكس بلا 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 بلا. انا شريته صراحه سورتو بور مي راسين لي سون غرا، مي هو صراحه فيه كاع الكومبوزيسيون ديالو سوا ديزون. انا مفهمش بزاف ما كاس با لا تيت ترو بهادشي صراحه ما عرفاش واش سي فغي هادشي ديال واش بصح الكومبوزيسيون ديالو كلين ولا il faut en sorte de montrer qu'elle est clean. مي بون شكرف ليا شعري. هو كيغسل الشعر مزيان، مي كوميم شكرف ليا شعري كيتنفخ هكا، ما كيخرجوش ليا لي بوك زوينين. ماشي نعاود نشريه اون بليس يا ميو في لي غروند سيرفاس. دونك نو انا هذا ما غاديش نعاود نشريه. ما عرفتش هذا واش تلقاوه في المغرب، واش عندكم قولوا لي واش عندكم هذا في المغرب. مي ميم كان عندكم ننصحكم به. ساليت هاد لا بتيت كول هادي ديال لي فوسيل راه حالتها. هادي لا مارك ديالها سميتها فينغرز. هادي كنشريها من لو كلير، كانت مزيانه. اللي كيعجبني فيها باسكو من بعد فاش هادي شريتها مره واحده ما عاودش شريتها، باسكو ماتنون عندي اون اوتر كول اللي كنستعمل اللي هي ديال ديو، معروفين بزاف. دوكو فاش استعملت هذيك ديال ديو بانت لي لا ديفيرونس. هادي
لافونتاج اللي كان فيها سي كو داك البيوض ديالها دغيا كتنشف، البيوض ديالها كتولي ترونسبارونت وكتلصق مزيان. دونك فاش نسالي هذيك الديو غادي نعاود نشري هادي د لوكلير. البنات اللي ساكنين في فرنسا هاد لاكول فريمون زوينه، كتجيو كتقلبوا على اون كولا فوسيل. سينو جو سي با واش كتباع في المغرب هادي ولا لا، صراحه ما عنديش انفورماسيون. ساليت هاد دونتيفريس سينيال انتغرال فيت وايت بلا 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 بلا. كان عادي، ماشي شي حاجه ليا طونك كيغسل مزيان، دونك سي بون. مي ما غاديش نعاود نشريه. انا ما كنبدلش الدونتيفريس صوف الا مشيت للسوبر مارشي وما لقيتش هذاك اللي مولفه ناخذ. كناخذ هذاك السينيال الازرق، بالنسبه ليا هو احسن واحد. مي فاش ما كنلقاش شي اوبليجي انا ناخذ حاجه اخرى. هذا كيغسل بسون بلوس. اللي ما كيعجبش تقريبا كاع لي دونتيفريس اللي كنجرب ما تيخليوش ديك لا فريشور دغيا كتمشي معاك. كتحط لا بروصادون كتشيل الفمك ميم با دي 10 سكوند كتمشي. دونك سي بور سا ما غاديش نعاود نشري هذا. داك البلو باغ كونطخ فريمون il est très très bien. ساليت اوسي هذا سان دونتيفريس قالك اونتي تاش دو بور لي دون انتونس دو فوا بلو افيكاس. حتى هذا عادي، ما لاحظت شي فرق. j'ai utilisé juste pour tester هاد انتي تاش que je bois beaucoup de thé donc mes dents ils sont pas très très blanches et فاش كنشوف شي حاجه بحال هكا كنبغي نتيستي. مي نو ما تضيعوش فلوسكم في هاد لي دونتيفريس حيتاش فريمون لو بغيتو سنانكم البيضو ديروا بلونشيسمون عند الدونتيست حيتاش هادشي صافي. ساليت هاد البارفان هذا انا بعدا كاع لي بارفان سا ميفوك دي سوفونير. دوكو هذا كيفكرني في واحد لا بيريود كنت جي باسي واحد ليتي في بوردو و جي ترو بورتي هاد لو بارفان باسكو كان يلاه جاني كادو et c'est une odeur très estivale. هذا ريبيتو مي لو فلور لا فيرسيون او فلورال. باقي عندي الكلاسيك مي ما ساليتوش حيت ما كنديروش بزاف لان ان بو سكري. مي هذا il est très floral. نخليكم لي نوت ديال البارفان كيدوزونا ولا المهم غادي نكتبهم لكم كالكو بار. مي هذا il est très fleuri منعش ديال الصيف. العزازين عليكم لي بارفان اللي فيهم ريحه تري فلوري فريش بناتيه صغيره، ماشي داك البارفان دو كاركتير. هذا اتيستي فوالا او فلورال ديال ريبيتو. ساليت هاد الماسكارا ديال كيكو. هذا اكسترا فوليوم، لا بروس ديالو دايره بحال هكا ما زوينش. ديجا هاد لي بيكو اللي فيه فاش كنت كنوصلهم لا غاسين ديال لي سيل باش نبروسي زعما باش ندير الماسكارا كانوا كيحكوني. لا بروس كبيره ضروري طاشيو بها شي بلاصه في العين. و الغوندو نول سي فري كيعطي شويه ديال الطول. وما قالك هنا اكسترا فوليوم با دو تو كيعطي الطول لان كيفرق لي سين مزيان مي ما كيعطيش كاع لو فوليوم. ما زوينش هذا، ما غاديش نعاود نشريه. اخر برودوي غنهضر لكم عليه هو هاد لونتيسيرن ديال ميكاب ريفولوسيون كونسيل اند ديفاين اللي جاي لومبو ديالو بحال هكذا. هذا كان واعر حتى هو تري هيدراتون بالجهه من تحت العين، كيكاموفلي مزيان. كان عندي في النمره سي 5. الحاجه الوحيده سي كو جاني سالا دغيا، ما عرفتش علاش، واش باقي لاصق هنا لداخل مي نو جو بونس با. مي جاني سالا دغيا ما بارابور لي زوطر انتيسيرن كو جوتيليز جاني فريمون دغيا تكونسوما. مي سينون il était très bien. هذا سي سور غادي نعاود نشريه. دايره في البانيه ديالي اون فوا نعاود ندوز اون اوتر كوموند في ماكي بيوتي غادي نعاود نشريه. سي فو شيرشي ان انتيسيرن ا بتي بري و الكاليتي ديالو مزيانه كيكوفري ما تيدخلش دوك الشريطه تحت العين. il n'est pas asséchant ou il tient toute la journée. je vous conseille تجربوا هذا ديال ميكاب ريفولوشن. دونك فوالا لي في نتمنى تكون فاتكم لا فيديو عجباتكم. ما تنساوش تشجعوني بلي لايك ديالكم لي كومونتير غنجاوب عليهم كاملين. نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف ونتلاقاو في لا فيديو جايه. باي باي.